السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في قناتي وقناتكم عالم توليا المحيب. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، نلقاكم الفيديو في تمام الصحة والعافية. غيبت عليكم التصوير لظروف، وهذا الفيديو ماشي انا اللي صورته، صورته الاخت والصديقه العزيزة عليا، صاحبتي سميه، جاتني من وجده، جات وجابت معاها واحد الهدايا ديالها وديال الصديقة والاخت العزيزة كذلك ناهيد، اللي شجعوني بما انني في الحفظ ديال القران في المسجد. شجعوني، بغاو يديروا لي هدايا، صراحة داروها لي مفاجاة. كنشكر الزوج ديالك سميه اللي خلاك اولا جيتي، ناهيد الله يخطيك، الله يفرحك مع الوليدات ديالك ان شاء الله. نشكر حتى الاخ ديالك اللي سي الحبيبة، شكرا، الله يخطيك سميه، ردها لك ساعة الخير، الله يفرحك البنيات. الا كنتي فرحانة وناشطه هي الدنيا وما فيها ديالك الحبيبة. يلا التورية، هذا جاك من عند واحد السيدة قالت لك دعي معاها مسكينه بالشفاء، الله يسهل عليها ويفرحها ويعطيها ما تتمنى، وشكرا ليها. درك تلقاي ال commentaire، وحنا فرحانين من راكي في هاد الطريق هادي، ونتمناك تختمي ان شاء الله، ولا ختمتي حتى حنا معاك. امين يا ربي، امين يا ربي، امين. كنشكركم ناهيد وسميه، كنشكركم بزاف على الهدايا، وحتى الاخت مسكينه المتتبعه اللي ما كنعرفهاش حتى هي صيفطت لي هديه. كنشكر الزوج ديالك سميه، حتى هو صيفط لي التمر، وحتى هو خلاك جيتي حتى البركان وانت جبتي لي ال bracelet الله يخطيك. وكنشكر ناهيد بهاد الهدية اللي كانت عجباني وكنت تمنيت نديرها، اللي هي هاد الساعة والشمعدان، كانوا عجبيني، وناهيد مسكينه عرفت باللي راني باغياهم وشراتهم لي. كنشكركم بزاف بزاف وردها لكم في الخير ان شاء الله، الله يخطيكم. هاد الساعة كانت محمقاتني وناهيد شراتها وكنشكرها بزاف. شكرا لكم حبيباتي.